السلام عليكم، اهلا بيكم في وان تاتش. ريال مدريد ومانشستر سيتي، افضل 180 دقيقة ذهاب واياب ممكن تشوفها السنة دي. صراع العمالقة، اقوى مباراة في السيزون، والله هي ام المعارك. نقدر نقول بكل بساطة انها مباراة نهائي دوري ابطال اوروبا 2023، مع احترامي وحب الكبير لتاريخ وعراقة الميلانين. ناس كتير شايفاها مباراة سحرية للسيتي بعد سيناريو قاتل في النسخة الأخيرة لا يفعله سوى ريال مدريد. ولما يذكر اسم ريال مدريد في الأبطال يبقى نقف وندي التحية العسكرية للملوك. محب أو كاره، 14 نجم على القميص، والله ثقل وتاريخ وعراقة يا راجل. لكن خليني أقول لك عزيزي المشاهد إنك لو هتحط الفريقين دلوقتي على ميزان القوة ففنيا اعتقد ان السيتي كفته هتطب. السيتي السيزون ده اصبح منظومه فنيه مثاليه متكامله مرعبه بقياده مهاجم غشيم اسمه ايرلينج هالاند. الكلام عن هالاند يطول، ده محتاج فيديو او سكتش لوحده. وانا واحد من الناس ما كنتش متوقع خالص بصراحه الارقام اللي حققها هالاند السيزون ده، بس كل اللي اقدر اقوله ان بيب جوارديولا لقى ضلته وقدر يجيب القطعه الناقصه لفريقه. واي قطعه؟ السيتي بينافس على 3 بطولات، متصدر الدوري الانجليزي الممتاز بجداره، هيلعب نهائي كأس الاتحاد الانجليزي مع مانشستر يونايتد يوم 3/6 في ويمبلي، وصل لنص نهائي دوري ابطال اوروبا وهيواجه ريال مدريد، وكل ده بخطى ثابته وهو المرشح الاول في كل البطولات وباداء متعه للعين البشريه. خليني اقول لك ان السيتي اخر 24 مباراه فاز في 21 مباراه وتعادل في 3 مباريات. الثلاث مباريات اللي تعادل فيهم اولها نوتنغهام فورست في الدوري 1-1، ثم مباراه ثمن النهائي مع لايبزيج مباراه العوده طبعا اللي انتهت بنتيجه 1-1 لان اصلا الذهاب كان 6-0. المباراه الثالثه وهي مباراه العوده في ربع نهائي دوري ابطال اوروبا وامام العملاق البافاري بايرن ميونخ، وانتهى اللقاء ب1-1 لان برضو الذهاب كان 3-0. والارقام دي ان دلت على شيء فانها تدل على ان احنا امام اقوى نسخه لمانشستر سيتي خلال اخر 5 سنوات. لكن حاسب، انت امام بابا المجال، انت امام ريال مدريد عملاق البطوله. ريال مدريد ان كان بيمر بفتره تخبط في النتائج وتذبذب في الاداء والمستوى، الا ان في دوري الابطال بيكشف عن وجهه الحقيقي وعن مستواه الحقيقي اللي ما بيبانش الا في البطوله دي. عشان تفوز بمباراه لازم تكون فنيا اعلى، لازم تكون دوافعك ورغبتك في الفوز اكبر، وطبعا لازم ثقتك في نفسك تكون بلا حدود، زائد طبعا حنكه كل مدرب واختياره للتكتيك اللازم للمباراه، وان هو يقدر يسير ويقرا مجرى المباراه قبل ما تتلعب. ضيف لده طبعا التفاصيل والجزئيات البسيطه اللي بتتلعب او اللي بتحصل اثناء المباراه، اللي بيقدر يستغلها اكتر واللي بيكون مستعد اكتر ليها هو اللي بيقدر يكسب المباراه. لو هنتكلم بالمنطق ومن خلال معطيات الفتره فالسيتي فنيا اعلى، واعتقد ان دوافع مانشستر سيتي اكبر، وده بسبب اخفاقات السنين اللي فاتت المتكرره. ده هيولد عندهم دوافع اكبر، وده برضه بحسب المنطق، عكس ريال مدريد المتوج باللقب في النسخه الاخيره وان المفروض عنده حاله تشبع من البطوله دي. اما لو نتكلم عن الثقه بالنفس والخبره فالمعيار ده عند ريال مدريد هو اعلى واكبر بكتير جدا، وده المعيار اللي بسببه انا هرشح فوز ريال مدريد وعبوره لنهائي دوري ابطال اوروبا ويمكن كمان الفوز باللقب، لان دايما ريال مدريد لما بيوصل نهائي دوري الابطال بيفوز وبيتوج باللقب. الاثنين مدربين ممتازين جدا في الفتره الاخيره، ولكن بيب جوارديولا يحسب عليه انه في بعض المباريات الكبيره ليه سقطات لا تغتفر، وبسببها بيحصل ان الفريق بيقصى من البطوله وبيخرج خالي الوفاق. زائد ان التفاصيل والجزئيات الصغيره اللي بتتلعب عليها المباريات، لعيبه ريال مدريد عندهم خبره يا جماعه في البطوله فظيعه، قادرين بجزئيات بسيطه جدا حتى وان لم يكونوا الافضل في المباراه ان هم يخطفوا وينتزعوا بطاقه التاهل بجزئيات صغيره جدا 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 يقدروا يستغلوها. وطبعا كلنا شفنا الكلام ده في النسخه الاخيره الخرافيه لريال مدريد في دوري الابطال، اللي انا بعتقد انها افضل واصعب نسخه وامتع نسخه فاز بيها ريال مدريد بدوري ابطال اوروبا. عشان كده وبعد كل ده بتوقع فوز ريال مدريد والله تعالى اعلى واعلى. اكتب لي في التعليقات مين هيصعد لنهائي دوري ابطال اوروبا 2023، ريال مدريد ولا مانشستر سيتي؟ ولو لسه مش مشترك في القناه اشترك في القناه وفعل جرس التنبيهات عشان يوصلك كل جديد الفتره الجايه. سلام عليكم.